ويا راه الوقت كطير بالزربه. يعني العيد غيجي في الصيف، والناس اللي غيشريو حوايج العيد غيشريو حوايج الصيف. شنو يعيدوا بتريكوات يموتوا؟ طنطون مداني فراسك راه كنلبس في la taille 26. مازال تكبري ان شاء الله وغتولي عندك la taille 38. وفراسك كنلبس في برديل 26 وفي الصندالة 27 والشربيل 28. وانت فراسك شحال كتلبس؟ في رجلي. في وجهك. ويلي انت يا اسراء معمره راسك بالعيد، فين هو العيد؟ مشات البنه ديال العيد. طنطون المداني في العيد كانوا كيشريو لك حوايج العيد. لا حنا الوالد بوحدو اللي كان كيشري حوايج العيد. وانت باش كتعيد؟ حوايج خويا الكبير. اذا خوك الكبير هو اللي كيشريو لك حوايج. لا كان كيعيد بحوايج ديال الوالد. وخوك الصغير؟ خويا الصغير كيعيد بحوايجي اللي عطاهم ليا خويا اللي هما ديال الوالد. وانا باش غنعيد؟ عيدي بحوايج ديال اختك الكبيرة. ما عنديش اختي الكبيرة. عطي حوايجك انت لاختك الصغيرة. ما عنديش اختي الصغيرة. وشدي حوايجك عندك، شدي حوايجك عندك. تجي قدك هادي. خالي ما كانوش كيدوروا معاك نهار العيد؟ لا كانوا كيدوروا معنا الا واحد خالي كان كرابه. حتى انا كل شي كيدور معايا الا واحد خالي كنيمه كنيمه كنيمه. لا ولكن عمامي كانوا كيدوروا معايا الصراحة. dommage حتى انا كان عندي عمي واحد كيتهلا فيا، مشى خرج ما رجعش. عرفتي كون كنت عمك انا زعما والله تنتهلا فيك، شي بقيتي فيا والله الا بقيتي فيا، ولكن ما تخافيش خالك باقي حي. غتدور معايا؟ لا انا نوقف معاك حتى تلقاي عمك. يلا.